واهتدى بهداه. أما بعد، كنا وصلنا بالسيرة إلى إسلام حمزة رضي الله تبارك وتعالى عنه، وأنه كان شابا شجاعا مهتما بالصيد كثير الخروج من أجله، وأنه أن سبب إسلامه أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم وهو ابن أخيه كما تعلمون، وكذلك أخوه من الرضاعة، تعرض لسب وشتم من قبل أبي جهل. فلما قدم حمزة من الصيد دخل مكة قابله من أخبره بهذا، بأن أبا جهل سب النبي صلى الله عليه وسلم وآذاه. فأقبل حمزة وقبل أن يسلم طبعا غار على أخيه من الرضاعة وعلى ابن أخيه، ولذلك ذهب ووقف على أبي جهل. فلما رآه شتمه ثم ضربه بالقوس فشج منكره. ففعل ذلك لماذا؟ كما قلنا كان شجاعا قويا مهابا، فهم رجال من بني مخزوم وهم حيب أبي جهل ساروا من أجل نصرة أبي جهل، وسار بنو هاشم من أجل نصرة حمزة. فهنا قال أبو جهل: دعوا أبا عمارة فإني سألت ابن أخي سبا قبيحا. يعني إذن أبا جهل علم أن القضية ستكبر وأن الأمر سيؤدي إلى خلاف بين قريش، ولذلك كان في مثل هذا التصرف سديدا، ورأى أنه هو الذي ابتدأ، ولذلك عفى عما حصل. فحمزة لما قال ذلك يقول له: أتشتمني وأنا على دينه؟ وما كان على دينه، ولكنه قالها في أثناء غضبة على ابن أخيه، فقال ذلك. فلما قال هذه الكلمة ما أحب أن يتراجع عن هذا، خرجت منه هذه الكلمة فما أحب أن يتراجع عن هذا، فكانت أنفة. وبعد ذلك سبحان الله شرح الله صدره الإسلام، فدخل في الإسلام وأصبح من ضمن المسلمين، واعتز به أهل الإسلام لأنه كما قلنا كان عزيزا في قريش شديدا، صاحب قوة وشجاعة وأنفة، ولذلك لا شك أن مثل هذا يصيب الكفار بخيبة أمل، ويصيب المسلمين بسعادة بسبب إسلام مثل حمزة رضي الله عنه. كذلك أيضا في هذا الغبن الذي أصاب كفار قريش بإسلام حمزة حصل لهم مصيبة أخرى بالنسبة لهم، وهو إسلام عمر بن الخطاب رضي الله عنه. بعد أيام معدودة من إسلام حمزة يسلم عمر رضي الله عنه، وعمر كان شديدا على المسلمين، كان رجل صاحب قوة وحدة، معروف بحدة الطبع والقوة والشدة، ولذلك لقي منه المسلمين أذى شديد. وكان رجلا عاقلا رضي الله تبارك وتعالى عنه، فكان مع شدته على المسلمين يتعجب من إصرارهم على هذا الدين، ويتأملهم وينظر إليهم، فيفكر بين ما هو عليه وبين ما هم عليه، فدفعوا ذلك إلى الإسلام. فهناك قصص في إسلامه، لكنه كما نختصر هذا لأن القصة التي ذكرت يعني فيها ضعف، ولذلك شرح الله صدره الإسلام فأسلم رضي الله تبارك وتعالى عنه. من أشهر القصص التي ذكرت فيه أنه
دخل على أخته، سمع عند بيت أخته شيء من أو أنه أراد أن يقتل محمدا، أراد أن يقتل النبي صلى الله عليه وسلم، فرآه رجل كان من المسلمين ولكنه كان يخفي إسلامه، فسأله أين تريد؟ قال أريد أن أقتل محمدا. قال كيف تأمن من بني هاشم من بني زهرة وقد قتلت محمدا؟ فقال عمر ما أراك إلا قد صبوت وتركت دينك الذي كنت عليه. قال أفلا أدلك على العجب يا عمر؟ يعني هو أراد الرجل أن يحبط من عزيمة عمر، وعمر لا شك أنه فكر في هذا ولم يبالي به. فلما قال له ذلك ورأى الرجل إصراره صرفه بشيء آخر: ألا أدلك على العجب؟ قال ما هو؟ قال أختك وختنك قد صبوا وتركوا دينك الذي أنت عليه. فهنا فلما سمع ذلك يعني ازداد غضبا، ذهب إلى منزل أخته يسمع تمتمة هناك، فسمع تمتمة فشعر أن في الأمر فعلا شيء. لما طرق الباب وسمعوا حسه توارى، كان خباب الأرت يعلم فاطمة بنت الخطاب وزوجها سعيد بن زيد. فلما سمعوا عمر اختبأوا، فدخل عمر وكلم أخته بشدة: لعلكم قد صلوتم. فبعد ذلك حصل بينهم نقاش وشدة إلى أن ضرب عمر رضي الله تعالى قبل أن يسلم، ضرب زوج أخته، فغضبت أخته منه ودافعت عن زوجها فضربها. ثم لما رأى ما بأخته من الدم ندم واستحيا من ذلك، ثم طلب منهم أن يعطوه الكتاب فأعطوه، لكن اشترطوا عليه أن يقوم ويغتسل. وطبعا هذا يدل على ضعف الرواية، أنه كافر لو قام واغتسل لم يحصل طهارة منه، هو كافر ونجاسته في كفره، ولذلك لم تحصل منه طهارة. ولهذا كما قلنا ذكروا هذا السبب، أنه لما سمع ذلك أسلم. وهناك سبب آخر يظهر أن السبب الحقيقي في هذا كما ذكرنا أنه بذكائه وعقله كان يتفرس في أحوال المسلمين وينظر فيهم ويعني يؤذيهم بظاهره، ولكن في داخل نفسه هناك مصارعات في داخله. لماذا يثبتون على هذا الدين ويصرون عليه؟ يتأمل في حالهم إلى أن شرح الله صدره الإسلام، فأخذ سيفه وانطلق حتى أتى دار النبي صلى الله عليه وسلم، الدار التي فيها النبي صلى الله عليه وسلم. فقام رجل فنظر فإذا بعمر متوشح سيفه، فأخبر النبي صلى الله عليه وسلم، وتجمع القوم وقال لهم: حمزة ما لكم؟ قالوا: هذا عمر. فقال: افتحوا له الباب، فإن كان يريد خيرا بذلناه له، وإن كان يريد شرا قتلناه بسيفه. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم داخل يوحى إليه، فخرج إلى عمر حتى لقيه في الحجرة، فأخذ مجامع ثوبه وجبده جبزة شديدة وقال له: أما آن لك أن تنتهي يا عمر حتى ينزل الله بك من الخزي والنكال ما نزل بالوليد بن المغيرة. فعمر رضي الله تبارك وتعالى عنه أسلم وأعلن إسلامه في ذلك الوقت، فكبر أهل الدار تكبيرة سمعها أهل المسجد. وطبعا كما ذكرنا كان عمر رضي الله شديد الباس والقوة ومهاب عند قومه، وكان يؤذي المسلمين. فلما أسلم أراد أن كما أنه أعلن كفره وأعلن حربه على الإسلام، أراد أن يعلن حربه على المشركين. ولذلك يذكرون أنه لما أسلم يقول: تذكرت أي أهل مكة أشد عداوة للإسلام والمسلمين؟ قال: تذكرت أبا جهل، فذهبت إليه وطرقت عليه بابه فخرج إليه، وقال: أهلا وسهلا ما جاء بك؟
قال جئت لأخبرك أني قد آمنت بالله وبرسوله محمد وصدقت بما جاء به. لماذا هذا؟ يقول نكاية به وشدة، فضرب الباب وأغلق الباب في وجه عمر وقال قبحك الله وقبح ما جئت به. وكذلك أيضا ذكروا أنه لما أسلم سأل من أكثر الناس نقلا للأخبار فدلوه على رجل، فذهب إليه وقال له ألا أخبرك؟ فقال له ما قال قد أسلمت. فالرجل مباشرة ذهب وأخبر الناس بهذا، يدخل نوادي الناس وينادي بهم يا قريش إن ابن الخطاب قد صبى. فإذا قال لهم ذلك كانوا يردون قوله لأنهم يعرفون عداوة عمر للمسلمين. فعمر يأتي خلفه ويقول صدق فقد أسلمت، أو أنه يقول لهم كذب يعني ليس لم أصبى وإنما أسلمت وآمنت بالله وصدقت برسوله. فقام إليه القوم ولا زالوا يعني يضربونه ويضربهم إلى أن تعب عمر رضي الله تبارك وتعالى عنه فقعد وهم على رأسه ويقول افعلوا ما بدا لكم. فأحلف بالله أن لو كنا 300 لقد تركناها لكم أو تركتموها لنا. يعني هنا تهديد من عمر رضي الله عنه أنه لو وصلنا إلى 300 رجل لنقاتلكم إما أن تخرجون من مكة وإما أن نخرجكم من مكة. ولما سمعوا ذلك أغاظهم، ولذلك توجه المشركون يريدون قتل عمر رضي الله تبارك وتعالى عنه. لكن جاء العاص بن وائل السهمي أبو عمرو بن العاص وهو من بني سهم ومن حلفائهم من حلفاء بني عدي قبيلة عمر في الجاهلية. فقال يسأل عمر ما لك؟ قال زعم القوم أنهم سيقتلونني إن أسلمت. قال سبيل إليك بعد أن قال. فخرج العاص ولقي الناس فقال أين تريدون؟ فقالوا هذا ابن الخطاب قد صبى. قال سبيل إليه. فرجع الناس. لماذا؟ لأنه سيد في قومه وكيف يعني يخسر ذمته. وبالتالي استمر عمر على الإسلام فسماه أهل الإسلام بالفاروق، وذلك لأنه رضي الله عنه أراد أن يعلن الإسلام. ولماذا الاستخفاء؟ فقال لماذا نختفي ونحن على الحق؟ ولذلك خرج المسلمون في صفين، صف يقدمهم حمزة رضي الله عنه وصف آخر يقدمهم عمر رضي الله تبارك وتعالى عنه. ودخلوا إلى المسجد ولا شك أن هذا يصيب المشركين بإحباط شديد. أصابتهم كآبة لم يصبهم مثلها عندما رأوا النبي صلى الله عليه وسلم ومعه صفين من المسلمين يقدمهم حمزة وعمر وهم من شباب قريش الأشداء الأقوياء. الأمر ليس بسهل، هذا تحدي صارخ على المشركين. فأصابتهم كآبة شديدة. الآن إن قاموا يريدون الصراع سيكون معناه معركة أهلية موجودة في مكة، وهذا سيفرق جمعهم وسيقتل بعضهم بعضا. ولذلك سكتوا فسماه النبي صلى الله عليه وسلم الفاروق. بعد أن حصل هذا حاول الكفار أن يغيروا أسلوبهم في التعامل مع النبي صلى الله عليه وسلم ومع المؤمنين. يعني رأوا أن موضوع التنكيل والضرب والتعذيب أنه لم ينتج منه إلا زيادة إصرار على هذا الحق وتعاطف من بعض أتباعهم حتى أصبحوا من أتباع المسلمين. فرأوا في هذه الحالة أن يستخدموا أسلوب المساومة والترغيب من أجل ماذا؟ من أجل أن
يفشلوا تكافؤ المسلمين ودخولهم في هذا الدين. ولهذا ذهبوا إلى النبي عليه الصلاة والسلام وتكلموا معه في هذا الأمر. قال كما يقول عتبة ابن ربيعة وكان سيدا، قال يوما وهو في نادي قريش ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس في المسجد وحده: يا معشر قريش، ألا أقوم إلى محمد فأكلمه وأعرض عليه أمورا لعله يقبل بعضها فنعطيه أيها شاء ويكف عنا؟ فقالوا: بلى يا أبا الوليد، قم إليه فكلمه. فقام إليه عتبة حتى جلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا ابن أخي، إنك منا حيث قد علمت من الثقة في العشيرة، يعني الرفعة والمنزلة والمكان في النسب، وإنك قد أتيت قومك بأمر عظيم، فرقت به جماعتهم وسفهت به أحلامهم وعبت به آلهتهم ودينهم وكفرت من مضى من آبائهم، فاسمع مني أعرض عليك أمورا تنظر فيها لعلك تقبل منها بعضها. قال فقاله النبي عليه الصلاة والسلام: قل يا أبا الوليد أسمع. قال: يا ابن أخي، إن كنت إنما تريد بما جئت به من هذا الأمر مالا، جمعنا لك من أموالنا حتى تكون أكثرنا مالا، وإن كنت تريد به شرفا سودناك علينا حتى لا نقطع أمرا دونك، وإن كنت تريد به ملكا ملكناك علينا، وإن كان هذا الذي يأتيك رئيا ترى لا تستطيع رده عن نفسك طلبنا لك الطب وبذلنا فيه أموالنا حتى نبرئك منه، فإنه ربما غلب التابع الرجل حتى يداوى منه. ففرغ هذا الرجل من كلامه والنبي صلى الله عليه وسلم يستمع، ثم قال: أقد فرغت يا أبا الوليد؟ قال: نعم. قال: فاسمع مني. قال: أفعل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بسم الله الرحمن الرحيم، حامين، تنزيل من الرحمن الرحيم، كتاب فصلت آياته قرآن عربيا لقوم يعلمون بشيرا ونذيرا، فأعرض أكثرهم فهم لا يسمعون، وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعون إليه، وإلى آخر السورة. مضى النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ فصلت، فلما سمع منه عتبة أنصت له وألقى يديه خلف ظهره معتمدا عليهما يسمع منه، ثم انتهى النبي عليه الصلاة والسلام إلى السجدة فسجد، ثم قال: قد سمعت يا أبا الوليد ما سمعت فأنت وذاك. فقام عتبة إلى أصحابه فقال بعضهم لبعض: ما حلف بالله لقد جاءكم أبو الوليد بغير الوجه الذي ذهب به. فلما جلس إليهم قالوا: ما وراءك يا أبا الوليد؟ قال لهم: ورائي أني سمعت قولا والله ما سمعت مثله قط، والله ما هو بالشعر ولا بالسحر ولا بالكهانة، يا معشر قريش أطيعوني واجعلوها بي وخلوا بين هذا الرجل وبين ما هو فيه فاعتزلوه، فوالله لا يكونن لقولي الذي سمعت منه نبأ عظيما، فإن تصبه العرب فقد كفيتموه بغيركم. يعني يقول لهم الآن: اتركوه الناس، إذا قتله العرب وأهلكه الناس كفيتموه بغيركم، وإن يبغى العرب فملكه ملككم، إذا أصبح هو ملك العرب فأنتم في هذا في عز لأنكم قومه وأنتم أسعد الناس به. انظروا جوابهم، كان هذا مقتضى العقل، ولكن سبحان الله قالوا: سحرك والله يا أبا الوليد بلسانه، قال: هذا رأيي فيه فاصنعوا ما بدا لكم. إذن لم تنجح هذه المساومات، وكيف تنجح والنبي عليه الصلاة والسلام يعني كما تعلمون جاء بالحق، كيف يساوم على الحق ويسامون على الحق؟ ومع ذلك استمروا في هذا ولكنهم لم ينجحوا. عزم أبو جهل على قتل النبي عليه الصلاة والسلام ولكنه لم يستطع ذلك. لماذا؟ لأن الله جل وعلا حماه. حرص أبو جهل إذا رأى النبي صلى الله عليه وسلم يصلي
أنه يربخ رأسه بالحجر ويحطمه ويدوس على رقبته. فلما رأى الناس محمدا يصلي أخبروا أبا جهل من أجل أن يفي بيمينه، فذهب أبو جهل من أجل أن وحمل حجرا من أجل أن يفي بيمينه ولا يحنث فيها، ولكنه فجأة يراه الناس وهو يتراجع وكأنه يصد شيئا بيده، ثم رجع إليهم بلون مختلف فتعجبوا منه. يعني الرجل محمد يصلي، ماذا فعل؟ ما لك يا أبا الحكم؟ قال قمت إليه لأفعل به ما قلت لكم البارحة، فلما دنوت منه عرض لي دونه فحل من الإبل، لا والله ما رأيت مثل غامته ولا مثل قصرته ولا أنيابه لفحل قط، فهم بي أن يأكلني. فذكر ذلك النبي عليه الصلاة والسلام فأخبر أنه جبريل، وأن أبا جهل لو دنا منه لأخذته الملائكة عضوا عضوا. إذن هنا محاولة هذا القتل أيضا لم تنفع. نفس القضية رجعوا مرة أخرى لموضوع المفاوضات، الإغراء والترغيب وكذلك التهديد والترهيب، ولكن نفس القضية لم ينجحوا في ذلك، لم ينجحوا في هذا الأمر. احتارت قريش ماذا تفعل مع محمد ومع أصحابه. وكان موقف أبو طالب وعشيرته كذلك موقف قوي في وجه قريش، فلذلك أصابهم يعني بخيبة أمل في هذا، إلى أن فكروا في أسلوب آخر في معاقبة هؤلاء المسلمين، فكروا في طريقة أخرى لمعاقبة هؤلاء، فرأوا أنه يجب أن يتصرفوا تصرفا حاسما ما دام أن القتل لم يتمكنوا من قتل من جاء بهذا وهو النبي صلى الله عليه وسلم، وما استطاعوا أن يصلوا بالأذى الشديد بعد أن كثر أعداد المسلمين. فهنا رأوا أن يجتمع كل قريش يجتمعون ويتحالفوا على بني هاشم وبني المطلب ألا يناكحوهم ولا يبايعوهم ولا يجالسوهم ولا يخالطوهم ولا يدخلوا بيوتهم ولا يكلموهم حتى يسلموا إليهم محمد للقتل. يعني إذن تستمر المقاطعة بشرط أن يسلموا محمد للقتل، فإذا قتل محمد ستنتهي هذه الفتنة. هذا هو رأيهم، وما دام أنهم لا يستطيعوا أن يفعلوا ذلك بسبب حماية المسلمين وحماية قومه له، إذن في هذه الحالة لا بد من هذه الخطوة. وكتبوا بذلك صحيفة فيها عهود ومواثيق ألا يقبلوا من بني هاشم صلحا أبدا ولا تأخذهم بهم رأفة حتى يسلموا القتل. وطبعا يعني هذه العهود والمواثيق لأن هؤلاء من بيت من رجل واحد، كلهم من رجل وهو قريش، كني بقريش، فبالتالي هم كلهم من رجل واحد، يعني أبناء عمومة وبينهم نسب وصهر، فلذلك رأوا أن يكون بينهم عهود ومواثيق حتى لا يحصل التعاطف بعد ذلك فيما إذا رأوا أن هؤلاء قد أصابهم الجوع وأصابهم البلاء. فلما كتبت هذه الصحيفة علقت في جوف الكعبة يعني تعظيما لها. فهنا انحاز بنو هاشم وبني المطلب مؤمنهم وكافرهم إلا أبا لهب، وحبسوا في شعب أبي طالب، حبسوا في شعب أبي طالب، يعني من باب ما دام أنه وصل الأمر إلى هذا فلا بد من التجمع والتكتل مع بعضهم ليدفع بعضهم عن بعض ويحمي بعضهم بعض ويتعاونون فيما بينهم على هذه الشدة التي قررها قومهم، لا يتزوجوا منهم ولا يبيعون لهم ولا يشترون منهم ولا يجالسونهم ولا يخالطون ولا يدخلوا بيوتهم ولا يكلموهم.
فاشتد الحصار وقطعت عنهم الأشياء الأساسية من الطعام والشراب وغيرها، فإن يكن المشركون يتركون طعاما يدخل مكة ولا بيعا إلا بادروه واشتروه، حتى بلغ الجهد على المسلمين ومن معهم من بني هاشم، والتجأوا إلى أكل الأوراق والجلود، وكان يسمع من وراء الشعب أصوات النساء والصبيان يتضاغون من الجوع، ومع ذلك لا يصل إليهم شيء إلا سرا، وكانوا لا يخرجون من الشعب لاشتراء حوائجهم إلا في الأشهر الحرم، يعني خوفا من قريش على أنفسهم، وكانوا يشترون من العير التي ترد مكة من خارجها، ولكن أهل مكة كانوا يزيدون عليهم في السلعة قيمتها حتى لا يستطيعوا شراءها. وكان حكيم بن حزام ربما يحمل قمحا إلى عمته خديجة رضي الله عنها، وقد تعرض له مرة أبو جهل فتعلق به ليمنعه، فدخل بينهما أبو البختري ومكنه من حمل القمح إلى عمته. يعني حكيم بن حزام رفض مثل هذا، كيف يعني تموت عمتي وهي في الداخل؟ مستحيل هذا. وكان أبو طالب يخاف على الرسول صلى الله عليه وسلم، فكان إذا أخذ الناس مضاجعهم يأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يضطجع على فراشه حتى يرى ذلك من أراد اغتياله، فإذا نام الناس أمر أحد بنيه أو إخوانه أو بني عمه فاضطجع على فراش الرسول صلى الله عليه وسلم وأمره أن يأتي بعض فراشهم، يعني كان يغير مكانه خوفا من الاغتيال. والنبي عليه الصلاة والسلام كان يخرج هو والمسلمين في أيام الموسم فيلقون الناس ويدعونهم للإسلام. فمر عامان أو 3 أعوام، ولاحظ الأمر ليس بسهل، ليس الكلام الآن على يومين أو 3 أعوام، عامين أو 3 أعوام والأمر على هذا، وقريش مصرة على الاستمرار على هذا الأمر. ولكن هناك أشخاص ما أعجبهم هذا الأمر، فهذا هشام بن عمرو من بني عامر بن لؤي، وكان يصل بني هاشم في الشعب مستخفيا بالطعام، كان يأتيهم بشيء من الطعام في الليل. ذهب هذا الرجل هشام بن عمرو إلى زهير بن أبي أمية المخزومي، وكانت أمه عاتكة بنت عبد المطلب، وقال يا زهير أرضيت أن تأكل الطعام وتشرب الشراب وأخوالك بحيث تعلم؟ فقال ويحك فما أصنع وأنا رجل واحد، أما والله لو كان معي رجل آخر لقمت في نقضها. قال قد وجدت رجلا. قال فمن هو؟ قال أنا. قال زهير أبغنا رجلا ثالثا. فذهب إلى المطعم بن عدي فذكره أرحام بني هاشم وبني المطلب ابن عبد مناف ولامه على موافقته لقريش على هذا الظلم. فقال مطعم ويحك ماذا أصنع؟ إن معنا رجل واحد. قال قد وجدت ثانيا. قال من هو؟ قال أنا. قال أبغنا ثالثا. قال قد فعلت. قال من هو؟ قال زهير بن أبي أمية. قال أبغنا رابعا. فذهب إلى أبي البختري ابن هشام فقال له نحو مما قال. طبعا أصبح يتخير الأشخاص الذين لهم قرابات وصلات ببني هاشم. فقال له هل من أحد قال هل من أحد يعين على هذا؟ قال نعم. قال من هو؟ قال زهير بن أبي أمية والمطعم بن عدي وأنا معك. قال أبغنا خامسا. فذهب إلى زمعة بن الأسود بن المطلب بن أسد فكلمه وذكر له قرابتهم وحقهم. فقال له وهل على هذا الأمر الذي تدعوني إليه من أحد؟ قال نعم. ثم سمى له الذين وافقوه فاجتمعوا عند الحجون وتعاقدوا على القيام بنقض الصحيفة. وقال زهير أنا أبدأكم فأكون أول من يتكلم. فلما أصبحوا غدوا إلى أنديتهم وغدا زهير عليه حلة فطاف بالبيت 7 ثم أقبل على الناس وقال يا أهل مكة أنأكل الطعام ونلبس الثياب وبنو هاشم هلك لا يباع ولا يبتاع منهم والله لا أقعد حتى تشق هذه الصحيفة القاطعة الظالمة. قال أبو جهل وكان في ناحية المسجد كذبت والله لا تشق. فقال زمعة بن الأسود أنت والله أكذب ما رضينا كتابتها حيث كتبت. قال أبو البختري صدق زمعة لا نرضى ما كتب فيها ولا نقر به. قال مطعم بن عدي صدقتما وكذب من قال غير ذلك نبرأ إلى الله منها ومما كتب فيها. وقال هشام بن عمرو نحو من ذلك. فقال أبو جهل هذا أمر قضي بليل. يعني فهم أبو جهل ولذلك كان يلقب أبا الحكم. أبو جهل لم يكن
غبيا، كان ذكيا عاقلا، ولكن عقله لم يوصله إلى الحق. حسده والعياذ بالله جعله يتأجل حقدا على الإسلام وأهله فأهلكه مثل هذا، وإلا كان قويا شديدا صاحب وجاهة وقوة وشكيمة وصاحب عقل وحكمة، ولكنه كما قلنا للأسف لم يقوده عقله إلى الخير، بل كان يستخدمه في الشر. فهو فهم أن هذا الأمر ليس أمر متفق عليه هنا، لم يحصل مصادفة، قال هذا أمر قضي بليل وتشوير فيه بغير هذا المكان. وكان أبو طالب جالس في ناحية المسجد، إنما جاءهم لأن الله جل وعلا قد أطلع الرسول عليه الصلاة والسلام على أمر الصحيفة، وأنه أرسل عليها الأرض فأكلت جميع ما فيها من جور وقطيع وظلم إلا ذكر الله عز وجل، فأخبر بذلك. فخرج إلى قريش وأخبرهم أن ابن أخيه يعني أبو طالب أخبرهم أن ابن أخيه قد قال كذا وكذا، يقول فإن كان كاذبا خلينا بينكم وبينه، وإن كان صادقا رجعتم عن قطيعتنا وظلمنا. قالوا قد أنصفت. وبعد أن دار الكلام بين القوم وبين أبي جهل قام المطعم إلى الصحيفة ليشقها، فوجد الأرض قد أكلتها إلا باسمك اللهم، وما كان فيها من اسم الله فإنا لم تأكل. ثم نقضت الصحيفة وخرج النبي صلى الله عليه وسلم معه من الشعب وقد رأى المشركون آية عظيمة من آيات نبوته. إذن يعني هذه الآن محاولة قوية واستمر الزمن، ومع ذلك فشلت فشلا ذريعا. وكان فشلها كما سمعتم من تحالف يعني من غيرة بعض الأقارب لهؤلاء. العرب كان كما ذكرنا سابقا بينهم وشائج وصلات، وكانوا يحترمونها ويقدرونها، وهذا مما استفاد منه النبي عليه الصلاة والسلام. نريد أن نأخذ أسئلة على ما أخذنا. ما هو آخر سؤال أخذناه؟ ما هو آخر سؤال أخذناه؟ بتاع السودا فين؟ في صبها. ايوه ان شاء الله. ثانية واحدة، ما عندنا مشكلة يعني اتصل معانا ثانية. الوصلة بتاعت السلك. بعده يعني نحن أخذنا الآن آخر سؤال كما ذكرتم. وقع نزاع بين قريش في من يتولى وضع الحجر الأسود في مكانه حتى كادوا أن يقتتلوا، فاتفقوا أن يحكموا أول داخل عليهم إلى آخره. طيب هذه الحادثة التي تكلمنا عنها سابقا. طيب السؤال الذي يليه، تنقسم حياة النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعد النبوة إلى قسمين، اذكري مدة
كل منهما. اذكريهما واذكري مدة كل منهما. الجواب نقول العهد المكي، وكان 13 سنة. العهد المكي وكان 13 سنة تقريبا، وهو ينقسم إلى قسمين: الدعوة السرية وكانت 3 سنوات، والثانية الدعوة الجهرية وكانت 10 سنوات. والقسم الثاني هو العهد المدني، وكان 10 سنوات كاملة. العهد المدني وكان 10 سنوات كاملة. السؤال الذي يليه: أين كان النبي صلى الله عليه وآله وسلم يتحنث، ومتى كان ذلك؟ ومتى كان ذلك؟ الجواب نقول كان يتحنث في غار حراء. كان يتحنث في غار حراء، وكان ذلك قبيل 40 من عمره. وكان ذلك قبيل 40، قبيل بلوغه 40 من عمره. السؤال الذي يليه: ما أول ما نزل على النبي صلى الله عليه وآله وسلم من الوحي، ومتى كان ذلك؟ ومتى كان ذلك؟ الجواب نقول أول ما نزل هو 5 الآيات الأول. أول ما نزل هو 5 الآيات الأول من سورة العلق. وكان ذلك في رمضان في ليلة القدر. السؤال الذي يليه: فتر الوحي مدة، فكم كانت هذه المدة؟ فتر الوحي مدة، فكم كانت هذه المدة؟ الجواب نقول كانت عدة أيام. كانت هذه المدة عدة أيام. السؤال الذي يليه: لما نزل قول الله تعالى: قم فأنذر، قام رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بالدعوة، فماذا فعل؟ الجواب نقول دعا قومه سرا، واستمر في الدعوة السرية 3 سنوات. دعا قومه سرا واستمر في الدعوة السرية 3 سنوات. السؤال الذي يليه: انقسمت دعوة النبي صلى الله عليه وسلم إلى قسمين. انقسمت دعوة النبي صلى الله عليه وسلم إلى قسمين: اذكريهما واذكري مدة كل منهما. اذكريهما واذكري مدة كل منهما. الجواب نقول دعوة سرية استمرت 3 سنوات. دعوة سرية استمرت 3 سنوات، ودعوة جهرية استمرت 20 سنة. دعوة سرية استمرت 3 سنوات، ودعوة جهرية استمرت 20 سنة، 10 منها في مكة و10 منها في المدينة. السؤال الذي يليه: من هم الذين سارعوا إلى الإسلام في بداية الدعوة؟ من هم الذين سارعوا إلى الإسلام في بداية الدعوة؟
الجواب نقول كان أبو بكر أول من أسلم من الرجال. كان أبو بكر أول من أسلم من الرجال الأحرار. وفي مقدمة من أسلم زوجته أم المؤمنين خديجة رضي الله عنها، ومولاه زيد بن حارثة، وابن عمه علي بن أبي طالب. إذن الجواب على هذا السؤال أن أول من أسلم في مقدمته زوجته خديجة، ومولاه زيد بن حارثة، وابن عمه علي بن أبي طالب، وصديقه أبو بكر رضي الله عنهم جميعا. طيب نقول السؤال الذي يليه: كان أبو بكر أول من أسلم من الرجال الأحرار. كان أبو بكر رضي الله عنه أول من أسلم من الرجال الأحرار، فماذا عمل بعد إسلامه مباشرة؟ فماذا عمل بعد إسلامه مباشرة؟ ومن أسلم على يده؟ ومن أسلم على يده؟ الجواب نقول نشط أبو بكر في الدعوة إلى الإسلام. نشط أبو بكر في الدعوة إلى الإسلام، فأسلم بدعوته عثمان بن عفان، والزبير بن العوام، وعبد الرحمن بن عوف، وسعد بن أبي وقاص، وطلحة بن عبيد الله، وعبيدة بن وأبو عبيدة عامر بن الجراح، وأبو عبيدة عامر بن الجراح، وغيرهم. طيب السؤال الذي يليه: كيف بدأت الدعوة الجهرية؟ كيف بدأت الدعوة الجهرية؟ الجواب نقول نزل قول الله تعالى وأنذر عشيرتك الأقربين. وأنذر عشيرتك الأقربين. فدعا النبي صلى الله عليه وآله وسلم بني هاشم وبني المطلب، ثم بعد ذلك صعد في يوم من الأيام على الصفا ونادى: يا صباحاه. ثم نادى بطون قريش فاجتمعوا، فقال لهم: أرأيتم لو أخبرتكم أن خيلا بسفح هذا الجبل تريد أن تغير عليكم، أكنتم مصدقي؟ قالوا: ما جربنا عليك كذبا. قالوا: ما جربنا عليك كذبا. قال: فإني نذير لكم. قال: فإني نذير لكم بين يدي عذاب شديد. ثم دعاهم عموما وخصوصا، فلم يتكلم منهم أحد إلا عمه أبو لهب، الذي قال: تبا لك سائر اليوم، ألهذا جمعتنا؟ فأنزل الله تعالى: تبت يدا أبي لهب وتب. تبت يدا أبي لهب وتب. ثم أنزل الله: فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
فجهر رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بدعوته، وأصبح يجهر بصلاته فيصلي أمام الناس، وأصبح يجهر بصلاته فيصلي أمام الناس. نكتفي بهذا، نكمل إن شاء الله في وقت آخر. نسأل الله الجميع التوفيق والسداد، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه، وجزاكم الله خيرا، بارك فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.